السلام عليكم الشباب. بعد ما وضحنا لكم الانماط ديال التكوين في المدرسه الوطنيه للتجاره والتسيير، جا الدور على المعاهد والمدارس التكنولوجيا اللي تقدر تخرج منها سوق الشغل من بعد ما تشد الدبلوم ديالك مباشره. البدايه غادي تكون مع المدرسه العليا للتكنولوجيا لو اس تي، مدرستي الحلوه فيها قريت. الوغ الولوج لها كيكون مباشره من بعد الباك، كيتم الاعتماد على منصه موحده لحملات البكالوريا في المؤسسات الجامعيه ذات الاستقطاب المحدود اللي هي توجيهي، غادي نهضروا عليها من بعد. دابا غادي نتكلم لكم على الشروط ديال الترشيح. اولا خاص تكون تتوجد الباك ديال هذا العام، اولا عندك الباك ديال العام الفايت. ما كاين لا لكن لا ولكن، هادو شروط ولازم ما نحترموهم، متفقين؟ وكيتم القبول ديال اللي صح، ما كاينش باك صاحبي وداكشي، كيعتمدوا على النوع ديال الباك. ماشي انت عندك باك في الاقتصاد ودافع عليه الميكانيك. من طبيعه الحال المعدل اللي جبتي في الباك مهم بزاف وعامل اساسي باش انك تقبل. اجي نوريك كيفاش يتحسب المعدل. وواحد النقطه نبغي نوضحها غير باش نتفاهموا، لو اس تي فيها بزاف ديال الشعاب، يعني ها اللي كيكون داير الميكانيك، ها الالكتريك، الناس ديال الانفورماتيك، وزيد حتى الناس ديال التجاره والتسيير لي بيزنس مان. المهم بحال اللي راك في شي شركه كبيره وكلها والتخصص ديالو، واحد الجو بوحدو عاوتاني. انا غادي نتكلم دابا على المسالك الخاصه بالناس ديال الشعبه ديال الاقتصاد والمحاسبه. عطا الله الفيليال اللي كاينين، يعني تقدر دير الفينانس ولا كوميرس، انفورماتيك دو جيستيون، لوجيستيك، جيستيون، ماناجمنت ولا الويب ماركتين. وكيف كتشوف كاين واحد المعامل، وهاد الطريقه راني فايت شرحتها من قبل. مثلا الطريقه ديال الانتقاء في الاس تي كتم كالتالي، واللي كنسميوها بلا سيليكسيون بار كويفيسيون. يعني دابا انت الا كنتي باك سيونس ايكوسيون جيستيون كونطابل، كنهضر دابا على الشعب اللي المسالك الخاصه بالشعبه ديال الاقتصاد والتسيير، غادي يكون عندك ان كويفيسيون ديال 1.5. الناس ديال سيونس مات عندهم 1.2، الناس ديال باك اس في تي عندهم 1، وديال باك بروفيسيونيل عندهم 1. لو سكور كيفاش كيتحسب؟ كناخذوا 25% من النقطه ديال الجهوي زائد 75% من النقطه ديال الوطني، كنضربوها في داك الكويفيسيون اللي هو بالنسبه ديال الناس ديال سيونس ايكوسيون جيستيون كونطابل 1.5. وداك لو سكور اللي كيعطيك هو اللي كيحدد واش تستحق انك دوز في داك المسلك اللي دفعتي ليه ولا انك ما تدوش ليه وتبقى في الليست داتون. غادي تقول لي دابا يعني المسلك اللي بغيت نديرو راه بالرعب لا سي محمد، تنكمل الشرح وعاد داك الساعات. اولا هاد المسالك ماشي كلها كاينه في المدارس كاملين. مثلا الا بغيتي انك دير جيستيون دي بونك و اسيغونس، كيف ما كنشوفوا في هاد المذكره وزاريه اللي كتخرجها الوزاره كل عام، هذه خاصه ب 2019. في جيستيون دي بونك و اسيغونس كاينه غير في وجده، واللي متخصصه ليها 100 بلاصه. الا دزنا مثلا لا جيستيون دي زونتربريز تلقاو انها كاينه غير في قلمي. مثلا تكنيك دو ماناجمنت غتلقاها كاينه في فاس، كاينه في سلا، اكادير، مكناس، اسفي، الصويره، سيدي بالنور وبالرشيد. واني كل مدينه عندها واحد لو نومبر ديال لي بلاص محدود. بحال دابا في فاس كاين 92، في مكناس 202، في بالرشيد كاين غير 30 بلاصه. هنا غادي تولي تهضر على النقطه ولا كيفاش غادي ندير نتقبل، واش عندي حظوظ ولا لا. ولا غادي نولي نهضر كنقول لك بان المهم الفيلم كامل طالع على النقطه اللي غادي تجي في الباك، لانها 75% كتحدد، و ميم طون لو سكور اللي غادي يتعطى لك في لو اس تي، هذاك لو سكور هو اللي غادي يحدد. علاش؟ حيت العدد ديال المقاعد محدود كيف ما سبق لك وشتي. غير هو مثلا كيف ما شفنا في التكنيك دو ماناجمنت، فاس كاينه 98 بلاصه وفي مكناس كاينه 202. يعني ماتيماتيكمون كاين لي بلاص بزاف، لوفر كاين بزاف في مكناس. يعني يقدر يكون عندي حظوظ الا كنت باغي ندير تكنيك دو ماناجمنت، غيكون عندي حظوظ اكثر في مكناس على فاس. نزيد هنا الا كنت باغي نلعب بين المدن، يعني خصني نرد بالي كاين مدن بحال ما فاس انا كنعرف فيها لانتيغنا، مي كاين مدن اخرين ما كتكونش فيهم لانتيغنا واخا لو اس تي. وهادشي راه كيكون تا هو في الوزاره، ذاكره الوزاره كل عام فين كاين لانتيغنا وفين ما كايناش لانتيغنا. امور خصني نرد ليها بالي قبل ما ندفع، لانها امور مهمه وكتعلق بيان سور بالفينانسمون اللي هو تا هو بيان سور غير تري امبورطون للوالدين. في القضيه ديال المسالك كيف ما قلت لك، يعني انا نقدر الا كان عندي لو سكور غنتقبل، ما كانش عندي غنبقى في لا ليست دات. غادي نجيو هنا وغادي نتكلموا دابا الاجراءات الخاصه بالترشيح. الوغ في 2019 دارت المنصه ديال توجيهي اللي كتدخل ليها وتدفع المسالك اللي بغيتي والمدن اللي بغيتي. ومن طبيعه الحال راه كاين واحد الحد، وهاد المنصه هي هذا هو لو لين ديالها www.توجيهي.با. هاد العمليه كتتم في جوج ديال المراحل. يعني كاينه واحد مرحلتين، الاولى كاينه جوج مرحلات اللي هما اساسيه ومرحله تكميليه. غادي نشوفوا دابا هاد الشيء اساسا على العام اللي فات، يعني تاع 2019 شنو كان فيه. المراحل اللي غادي نشوف حنا نشوفوا المراحل اللي دات كل عام كيتبدل. الوغ اول حاجه غادي ندير طلب احداث حساب الولوج للفضاء الخاص بالمترشح. يعني غادي نداك الفضاء المترشح خصني ندير الحساب ديالي، عاطيني الفتره. من بعد كندير التعبير عن الاختيارات ورغبات الترشيح، يعني غادي نختار المدن ونختار لي فيليار وكلشي. من بعد كنمشي كنوضع الملف ديالي في اقرب مدرسه للتكنولوجيا. يعني انا فاس واني غنقدر نكون دافع المكناس ووجده ودافع بزاف ديال المدن، مي بحال دي انا فاس غنمشي ندفع الدوسيه ديالي في فاس، داكور. من بعد غادي يتم الاجابه على المقترحات القبول
القبول المقدمه للمترشحين. يعني انا دفعت غادي يجيوني جو لا ريبونس، نقدر نبقى نساين، يعني نقدر نكون انا فاس راني ما تقبلتش في فاس، تقبلت في وجده، وفي وجده هو اللي لقيت ولات فاس مثلا تقبلت في الكوميرس، ووجده تقبلت فيها في كونطابيليتي فينانس. هنا كيبقى لي الاختيار، يعني الا مشيت انا بغيت ندير كونطابيليتي وفينانس في وجده كيخصني نهز الباك ديالي ونمشي للمؤسسه اللي قبلتني هي اللي ندفع الباك فيه، يعني غنمشي ندفع في وجده الباك ديالي، متفاهمين؟ ونقدر انني ما نكونش ما عجبنيش داك لو شوا، ما عجبتني لا دفاس لا ديال وجده. هنا كنولي نساين حتى تجي المرحله الثانيه اللي حتى هي مرحله اساسيه. يعني الا ما كانش عجبك لو شوا في الاول داك الاقتراحات اللي عطاوك، ساين دور كنوب الثاني غيوليو يعطيوك اقتراحات جداد. الا عجبوك داك الاقتراحات جداد عاوتاني كتمشي تهز الباك ديالك وتمشي تولي تدفعو في المؤسسه اللي تقبلتي فيها وفي المدينه اللي تقبلتي فيها. المدول الله يرضي عليكم ردوا البال غير لانترنا، كيف قلت لكم في المذكره كاين بلايص فيهم انترنا وكاين بلايص ما فيهمش، هذا الناس اللي على قد الحال يعني وما يقدروش يتحملوا مصاريف كبيره. عندي المرحله التكميليه، هذا بالنسبه للناس اللي مثلا كنت دافع نقدر ندفع دي برونش ما تقبلش نبقى في ليستاتون. كاينه مرحله ثالثه اللي كتكون مرحله تكميليه تاع الناس ديال ليستاتون، اون فوا كنتقبل داك الساعات كنمشي كندفع الملف ديالي. دابا غادي نهضر على واحد الملاحظه اللي هي مهمه بزاف، واللي كيقول لك رد البال. اخويا نبقى على بال، يعني فاش ندفع داك المنصه نبقى ديما على بال وديما مطالع وديما رد بالي، باش فاش الا كان شي تغيير في لي دات ولا اي حاجه غادي نقدر نكون عارفه، يعني ماشي ندفع وننسى راسي. غادي ندوزو دابا للقرايه في لو اس تي كيفاش كتم. النظام الدراسي كتقراو سنتين واللي كيتقسم لربعه ديال لي سيمستر، داكوغ؟ كل سيمستر فيه 16 سيمانه، وفي كل سيمانه كتقراو 36 ساعه. وهنا راه باين ان البروغرام مفرقع وغادي تقرا ديال بصح صباح وعشيه وممنوع الغياب وداكشي. الخبار راه في راسك دابا حتى تعرف. والجديد هو ان كيف ما سبق لي قلت من بعد الباك كيولي ان خصك تدفع واحد تخصص دير هضرت عليها وغنعاود غير بعجاله. يعني كاين فينانس، كاين جيستيون، ماناجمنت، تكنيك، كوميرس. شوف انت الا كنت انا عارف بوانتو شنو التخصص اللي باغي، هادشي نقدر ندير عليه فيديوهات الا بغيتوهم نهضروا عليهم. غندير من بعد شكون هو شنو المهنه ديال الكوميرس، شنو كتبغي كشخصيه وامور شنو تخدم فيها، الكونطابل شنو خدمته، الجيستيونير شنو خدمته، باش نبغي نختار ما نتلفش. الوغ عندي هنا غنشوف الا كنت باغي مثلا انا لا بنك باغي نخدم في البنك من بعد ما نخرج من لو اس تي غندير فينانس بنكي اسيورونس. كنت باغي نبقى فاغ نكمل قرايتي كندير ماناجمنت دي زونتربريز، تكنيك دو ماناجمنت، جيستيون دي زونتربريز. علاش؟ لان كنبقى ما كندخلش في التخصصات، يولي عندي لو شوا لي لارج. ومن بعد فاش كنبغي نتخرج كنلقى فين نولي ندفع باش نكمل قرايتي. كان عندي شي تخصص كنبغي كنموت عليه باغي نكمل فيه قرايتي وباغي نخدم فيه كنديرو ديال ديبار، راه عندي يعني عطا الله لي برونش وعطا الله لي فيليا. هنا غادي نهضر، يعني خديت الباك ديالي دخلت دابا لو اس تي، اختاريت برونش ديالي دخلت لو اس تي تقبلت. عندي واحد لو سيمستر دو بريباراسيون واللي هو كيكون في المثابه ديال جدع مشترك، كيكون تمهيدي. وحتى الناس اللي غادي يكون عندهم اول لقاء، يعني الناس اللي جايين سيونس مات ولا جايين من بي سي ولا فيزيك، غادي يكون داكشي تمهيدي وغادي يقدروا يتاقلموا. غير هو كيطلب الامر منهم واحد المجهود كبير في الخدمه وفي المثابره باش يشدوا داك لي باس ديال ليكونومي. غادي نزيد واحد الحاجه، هو القضيه ديال عشيره ولا مقبوله ما كتضربش بلايص. يعني باش تفاليدي خصك تجيب 12 على 20، هذه هي السويد فاليداسيون. السقف طالع شويه، خصك تكون كتضرب تمارات تكون كتخدمها. هو العام الثاني المعقول ما كيكونش، يعني فيه كيكون المواد ديال التخصص وكتنفتح على امور تقنيه كثيره، وخاص دوز ستاج ديال شهرين وكتجيب الرابور مخدوم مزيان. وعاد خصك البروجي دو فان ديتود اللي خاص تبحث في المجال ديال التخصص ديالك، وعاد من بعد دوز لا سوتنونس. ومن بعد فاش تسالي العامين ديالك وتاخذ الدي يو تي كيولي على حسب التجربه ديالي، يعني كتكون مكون مزيان وعندك درايه بسوق الشغل فهاد لي ستاج اللي كتكون دوزتي بالسنه الاولى والسنه الثانيه. وهنا يا اما انك تخرج تمشي لسوق الشغل تقلب على خدمه، وبيان سور عطا الله العروض في السوق ديال الشغل، كاين دي انستيتيوشن بوبليك ولا بريفي اللي كيطلبوا. او لا بغيتي تكمل قرايتك كيكون عاوتاني الباب في وجهك مفتوح. اولا دير اون ليسونس بروفيسيونيل، مثلا انا كنت وتقدر تكملها في الفيليال ديالك كيتبدل. يعني انا كنت كوميرس وبغيت ندفع كونطا كيصغي لي نوت يكونوا مزيانين، ولا انا كنت كونطا وبغيت دابا ندير كوميرس ولا جيستيون دو ريسورس هيومان، يعني ليسونس بروفيسيونيل كنولي ندفع حتى هي كتكون بوانتو. هنا ممكن ندفعها في لو اس تي، غير كندوز واحد لو كونكور اكري اورال باش كندخل، وعلى حسب كل مؤسسه شنو كدير. ولا نمشي لشي فاك، لي فاكولتي تقريبا كاملين المغرب راهم فيهم لي ليسونس بروفيسيونيل، وندفع عاوتاني نكمل ليسونس بروفيسيونيل. سينو ندفع لو ان سي جي باش نكمل التروازيام مع التروازيام اني حتى ناخذ لو ديبلوم دو ان سي جي. ولا ممكن ندفع لو اس كا او الا بغيت، الا كان عندي لي باز وقادر ندوز لو كونكور ونتقبل.
بالنسبه للو اس تي كيف ما قلت الهدف ديالها الاسمى هو انها كتكون ناس تقنيين، هما تقنيين عاليين، مكون واحد التكوين اللي نظري وتطبيقي، واللي عندهم مهارات تقنيه كتسمح لهم انهم يخرجوا مباشره ويخدموا في سوق الشغل بواحد السلاسه نظرا للتكوين ديالو. المميزات ديال لو اس تي بيان سور كيكونوا اللغات والتواصل، لان كيكونوا مثلا لي لونغ ديفيرسيفي، كتقرا الفرونسي، لونجلي، الاسبانيول، كتقرا اوسي لا كومونيكاسيون، شويه ديفلوبمون بيرسونيل، يعني كيكونوا تنوع. غياب الانشطه الموازيه راه كيف ما قلت، لان البروغرام تيكون مفرقع، عندك غير عامين، يعني ما عندكش الوقت فين غادي دير انشطه واحده اخرى كتقرا صباح وعشيه. كاين مواكبه ديال تكوين المتطلبات سوق الشغل، يعني نعم، لانك فريمون كتكون لا فورماسيون قريبه للتيران، حضور جانب تطبيقي، عندك دو فوا كدوز ستاج العام الاول ديالك والعام الثاني ديالك، وكيكونوا اجباريين وكدوز عليهم ان رابور وكدير عليهم اون سوتنونس، يعني شي حاجه اللي زوينه. وعندي اخر نقطه هي كنهضر على النقطه ديال 12/20، شي حاجه اللي زوينه. علاش؟ لانك فاش كتخرج من لو اس تي اول حاجه كتخرج بواحد لا نوت في الدبلوم ديالك اللي هي بمونسيون 12/20 ضروري اضعف الايمان، وبيان سور يكون عندك من 12 للفوق. هنا التنافسيه ديالك كتكون كبيره قدام الناس اللي جايين عندهم بي تي اس ولا عنده دوطخ ديبلوم ولا دوغ، لانك انت اصلا عندك النقطه باديه من 12، يعني تكون جايب 13 14 15، وهنا كتقبل دغيا في لي ليسانس بروفيسيونيل باش تكمل قرايتك ولا في لو اس تي ولا انك حتى باش تخرج لسوق الشغل، لان هذيك كتعتمد على لا فورماسيون. مي بون حتى النقطه بعد شي مرات كتلعب دور. غادي نكمل على ما انا خديت الدبلوم من بعد الافاق. كيف ما قلت اللي كنسبق نقول، الا بغيتي تكمل قرايتك عطا الله فين تكمل قرايتك، وإلا كنتي باغي تمشي لسوق الشغل تخرج تخدم، يعني كيولي انت وشطارتك وانت وشنو تعلمتي ولا فورماسيون ديالك، واش قادر انك تقنع المشغل انه يخدمك ولا لا. وزيد نعلم ان اللي باغي يدبر على خدمه لا فاز ديال لي ستاج، يعني فاش كندوز ستاج ديما تما فين ديك بلاصه ديك الهمزه. الا انا باغي نخدم في لي بون باش نمشي نقلب على ستاج، ماشي نمشي نخدم انا في واحد المعمل ندبر ستاج في المعمل، لا ندبر على ستاج في واحد لابون باش ندوز فيها ونعرف لي تكنيك ديالها، والعام الاول والعام الثاني، وباش العام الثالث فاش غادي وفاش ندير الرابور ديالي بروجي دو فان ديتود نديرو حتى هو عليهم. يعني اون فوا كندفع انا السي في ديالي العام الاول ديالي كيتخرج، اخويا فين دوزتي ستاج، تو بانك فلان فين دوزتي ستاج الثاني، كتجي انت مفورمي ومكون على داك الدومين اللي بغيتي. وزيد على كنتي داير انت اصلا مثلا لا برونش داير كونطابيلتي مثلا جيستيون دي على لي بونك ولي اسيورونس، هنا كملت، يعني راك انت في التكوين ديالك ساهل ودغيا غادي تتاقلم مع الجو، ويا سور غتكون اولى انك تخدم معاهم على واحد اخر. هذا خصو يكون الانسان داير له واحد التدبير من الاول، ماشي حتى ناخذ ديبلوم عاد نبقى نقول له ما لقيتش خدمه وكنت باغي ندير هذه ودرت هذه. نو، انسانيه يسول مزيان، خذوا راحتكم. وهذا الشيء علاش انا كاين، يعني اللي بغيتو تسولوا مرحبا بكم، كاين انستغرام، كاين فيسبوك، كاين يوتيوب، في لاباج سولوا كيف بغيتو. فاش يكون عندي وقت بيان سور كنجاوب على لي كيسيون ديالكم، اللي قدرت نعطي معلومات كنزيد نعطي معلومات كافيه. خليوا لي الاراء ديالكم على لي فيديو، كنتمنى لكم التوفيق والنجاح في المسار الدراسي ديالكم والمسار المهني من بعد. مع السلامه، ابيانتو، نلقانا في فيديو ماشي ان شاء الله بحول الله.